اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم واحفظهم، اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم أيدهم بجنود الملائكة، اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.